يا ريت التقينا بظروف غير هي. نحن بحاجة لشوية وقت وبس. رح نعيش لحظات حلوة تنسينا كل شيء سيء عشناه. أنا بوعدك بهالشي. فاطمة، يومياً 6:45 المساء على LBC International.